عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ مع بعض النهاردة ان شاء الله هنعمل وصفة سهلة كده وان شاء الله تحوز على اعجابكم. وصفة لعلاج السعال اللي هو الكحة طبعا. بمشيئة الرحمن في وقت قصير جدا هتزول آثار الكحة والبلغم وهتنضف الصدر خالص من البلغم، وإن شاء الله تهدي الحساسية لو في حساسية. الوصفة سهلة وبسيطة وكمان سريعة ومتوفرة في أي منزل يعني. المكونات بتاعتها إن شاء الله الوصفة تحوز على إعجابكم. قبل ما نبدأ الوصفة مع بعض زي ما بقول لكم كل يوم، ننزل تحت ونشترك بالقناة لو مش مشتركين، ونفعل الجرس عشان يوصلك إن شاء الله كل الوصفات بتاعتنا. ولو عجبتك الوصفة النهاردة ما تنسيش تحطي لنا اللايك، وكمان لو عجبتك بإذن الله كمان تدينا كده كومنت لطيف. ولو عندك أي استفسارات اكتبيها في الكومنتات وأنا إن شاء الله هجاوب لك عليها بإذن الله. مع بعض دلوقتي الوصفة يا حبايبي. الوصفة سهلة وسريعة وبسيطة زي ما قلت لكم. هنحضر بصلة، سواء كانت البصل باللون الأحمر أو الأبيض مش هيأثر في الوصفة بتاعتنا. هنبدأ طبعا نقشرها ونقطعها، وبعدين بعد كده نبدأ نعمل باقي الخطوات مع بعض. هبدأ أقشرها وأقطعها وارجع لكم تاني عشان ما اطولش عليكم الفيديو. هفصل الفيديو وبعدين ارجع تاني. زي ما انت شايفة كده حبيبتي قطعتها بطريقة مكعبات يعني. وانا استخدمت زي ما انت عارفة او زي ما انت شفتي بصلة مش كبيرة قوي، يعني بصلة صغيرة شوية. انت حاولي تكون البصلة لو طبعا انت الحالة عندك طبعا شديدة او كده هتبدأي تستخدمي بصلة اكبر، لكني انا مستخدمتش بصلة كبيرة عشان انا هرميها لان مش عندي حاجة او عندي الاولاد حاجة يعني. وبالمناسبة الوصفة مفيدة جدا للحامل، وهقولك ازاي كمان تستخدميها للأطفال في إضافات تانية للأطفال إلى جانب الوصفة بتضيفيها على الوصفة يعني. بتحفز الموضوع وتسرعه أكتر، بس بتتعب الحامل، لأن هقولك على الإضافات وهقولك ليه بتتعب الحامل. هنبدأ بقى نحط البصل اللي احنا قطعناه هنحضر علبة زي ما انت شايفة كده محكمة ليها غطا، وهنبدأ نضيف فيها الإضافات يعني المكونات بتاعتنا واحدة واحدة، وإن شاء الله أضيفها بس وارجع لك تاني. زي ما انت شايفة كده أضفتها في العلبة. هبدأ بقى أضيف لها أو أغطي البصل او قطع البصل بالسكر. زي ما انت شايفه كده اغطيها بكام معلقه سكر بحيث ان هي تبقى متغطيه تماما بالسكر كده. زي ما انت شايفه كده انا غطيت البصل تماما بالسكر. طبعا لو البصله كبيره قلتلك هتكتري شويه السكر كمان عشان يغطيها برضو تماما. بكده الوصفة بتاعتنا انتهت، يعني مش هضيف اي اضافات تانية كده، المكونات خلاص تمام. هبدأ بقى اغطي العلبة بتاعتنا واقفلها كويس، وابدأ بعد كده انتظر بقى يوم كامل ونبدأ ناخد الوصفة. نتكلم بقى عن طريقة استعمال الوصفة بعد طبعا ما غطيتيها وسبتيها يوم كامل. هتبدأ طبعا البصل يتفاعل مع السكر ويدوب السكر بالمية اللي فيه. زي ما بنعمل كده المربات هينزل مية وهيدوب السكر. هتبدأي تاخدي طبعا عصير العصير المسكر اللي طلع، وهتبدأي طبعا يا حبيبتي طبعا تاخدي معلقة كل قبل أكلة، يعني قبل كل وجبة معلقة. بطعمه مش يعني مش هيبقى صعب قوي انك تتقبليه لانه مسكر. وان شاء الله يحقق المراد منه، وان شاء الله برضو يحقق الشفاء وتزول الكحة، وهو بيهدئ السعال وفي نفس الوقت بيزيل لك البلغم او يطرد البلغم، وبينظف الصدر من اي حساسية ومن اي بلغم موجود فيه.
يعني مفيد جدا. اما بقى هكمل معاكي ازاي تعطيها لطفل وتسرع برضو الموضوع عنده للطفل بطريقة تانية خالص. بعد ما تاخدي العصير اللي طلع من البصل، هتاخديه وتضيفي عليه كمية من المية تغليه مع المية، وبعدين تعصري عليه كمية من الليمون، برضو نص ليمونة يعني. وهتبدأي كمان تضيفي له تحليه كمان بكمية من العسل طبعا، وهتتذوقيه لحد ما يكون مقبول مش مسكر قوي. وهتبدأي تديها للطفل برضو معلقة كل 3 مرات في اليوم. فعلا يعني هتتفاعل مع الكحة، وهتبدأ تزيل الكحة وتهدي السعال تماما. لكن طبعا موضوع الليمون بالنسبة للسيدة الحامل هيكون صعب شوية، لأن السيدة الحامل بيكون عندها أعراض احنا عارفينها، اللي هي القيء وحساسية بالمعدة والجهاز الهضمي يعني. مش بيكون عندها القابلية لأي حاجة فيها موالح، يعني بتكون صعبة عليها. عشان كده قلتلك تتجنبي في الوصفة إضافة الليمون بالنسبة للسيدة الحامل يعني. المرحلة التانية دي لو طفل أو سيدة عادية أو الكبار يعني بصفة عامة. إنما لو سيدة حامل بتاخد الوصفة الجزء الأول منها فقط، اللي هي عصير البصل كل 3 مرات باليوم. وبكده النهاردة أكون عملت الوصفة السهلة السريعة معاكي، وإن شاء الله تحوز على إعجابك وتحقق الشفاء لكل من يستخدمها بمشيئة الرحمن. ما تنسونيش بقى باللايك والشير والسبسكرايب، وكمان ما تنسونيش في الدعاء. واللي عنده أي استفسارات يسيبها لي تحت، وإن شاء الله هطلع عليها وهجاوب على الاستفسارات. واللي عايز أي وصفات تانية، أي سيدة حامل طبعا حابة إن أي وصفة أخرى لأي أعراض عندها تطلبها مني، وأنا إن شاء الله بإذن الله هعملها لها. وربنا يجعلني عند حسن ظنكم، وما اكونش ضيفة تقيلة على قلوبكم. ما تنسونيش بقى في الدعاء، واستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. اترككم في رعاية الله وامنه. حفظكم الله. زي ما انت شايفة كده حبيبتي، قطعتها بطريقة مكعبات يعني. وانا استخدمت زي ما انت عارفة، او زي ما انت شفتي، بصلة مش كبيرة قوي. يعني بصلة صغيرة شوية. انت حاولي تكون البصلة، لو طبعا انت الحالة عندك طبعا شديدة او كده، هتبدأي تستخدمي بصلة اكبر. لكني انا مستخدمتش بصلة كبيرة عشان انا هرميها، لان مش عندي حاجة او عندي الاولاد حاجة يعني.
وبالمناسبة الوصفة مفيدة جدا للحامل، وهقولك ازاي كمان تستخدميها للأطفال في إضافات تانية للأطفال إلى جانب الوصفة بتضيفيها على الوصفة يعني. بتحفز الموضوع وتسرعه أكتر، بس بتتعب الحامل، لأن هقولك على الإضافات وهقولك ليه بتتعب الحامل.